السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو الكور ديالنا ديال إيكواسيون ديفيرونسييل بالنسبة للأناليز على الموقع www.exomaroc.com. اليوم إن شاء الله نشوفو حالة جديدة في الإيكواسيون ديفيرونسييل دو بروميير أوردر، وهي إيكواسيون ديفيرونسييل إكزاكت. ألوغ ندير واحد الرابيل بسيط للحصص الفايتين. الحصة الأولى شفنا واحد ديفينيسيون ديال إيكواسيون ديفيرونسييل إكسيتيرا. الحصة الثانية دخلنا إكزاكتومون في الكور وشفنا إيكواسيون ديفيرونسييل سيباري ا فاريابل سيباري، يعني فصل الحالات، يعني إيكغيك كنحطوه في قنت إكس كنحطوه في قنت كنديرو ليزانتيغرال عادي. شفنا الحالة الثانية وهي إيكواسيون ديفيرونسييل هوموجين. هاد هوموجين سي سامبلومون بسيطه، كنبينو ان واحد ليكواسيون هوموجين كنقدروا اننا باستعمال لا ديريفي بارسيال عفوا باستعمال لو شونجمون دو فاريابل كنحولوها لواحد ليكواسيون ديفيرونسييل سيباري. سي سامبلومون ونبداو لا سوليسيون ديالنا. اللي ما شافش هاد البارتيات هادو يمشي يشوفهم باش يضبط المسائل ديالو. دابا نشوفوا الحاله الرابعه، لا فيديو الرابع، يعني الحاله الثالثه، وهي ايكواسيون ديفيرونسييل اكزاكت. الوغ غنشوفو كيما العاده كيفاش كنبينو هاد ليكواسيون انها اكزاكت. نتوما غادي تشوفو الحل ديال هاد ليكواسيون اكزاكت. سي بيان ان ايكواسيون دو بروميير اوردر ايديت اكزاكت سي الا قيناها، الا قدرنا نكتبوها على هاد لا فورم هادي ام دو اكس ايكغيك دي دو اكس اي ان دو اكس ايكغيك، هادي سي ان فونكسيون بدلاله اكس و ايكغيك مضروبه في دي دو ايكغيك كتساوي لنا صفر. واش غير هادشي؟ لا، افيك اش قلنا ا la dérivée partielle ديال m par rapport à y كيساوي لنا la dérivée partielle de m par rapport à x. صافي نمشي نشوفوه في ليكزيرسيس غادي نشرحوه مزيان. الوغ المهم نتوما في البوليكوب يقدر يعطيكم البروف بحال هاد الكتابه، يقدر يكتب لكم بحال هاد الكتابه راه بحال صافي. ركز معايا. دونك شوف معايا، غادي نقسمو كلشي على دي دو اكس. المعادله كامله نقسموها على دي دو اكس. إلا قسمنا هنا على دي دو إكس شنو غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا إم على إن إيكغيك. صافي سي بيان زائد صافي هاد إن هادي نقسموها على دي دو إكس، غتعطينا إن على إكس إيكغيك دي دو إيكغيك. علاش قسمنا على دي دو إكس؟ هنا قسمنا على دي دو إكس، دي دو إكس مع دي دو إكس مشات لنا صافي. صفر مقسوم على دي دو إكس كتعطينا صفر صافي. دونك إلا كتب لك هادي راه هي هادي راه بحال صافي. وهادي شكون هي إيكغيك بريم، يقدر يكتب لك عاوتاني بحال هكا بلوس ان دو إكس إيكغيك، وهنا يكتب لك إيكغيك بريم صافي. حيت أغلب الأحيان كتلقى هاد الكتابة هادي صافي، حيت كتلقى هاد الكتابة سي سامبلومون تحولها لهادي شي حاجة بسيطة بزاف. ألوغ نديرو إكزومبل باش تفهمو. ألوغ واحد إكزومبل نقولو عطاك البروف بحال هكا إكس أس 3 زائد 3 إكس او كاري إيكغيك في إيكغيك بريم زائد 3 إكس إيكغيك او كاري زائد إيكغيك أس 3 إيكغيك بريم كتساوي لنا صفر صافي. الهدف الأول هو أننا غنحاولو أننا نكتبوها على هاد لا فورم. باش نكتبوها على هاد لا فورم يعني بحال هكا نكتبوها على هاد لا فورم. تبع معايا، يعني غنكتبو إيكغيك بريم نعملو بإيكغيك بريم، صحاب إيكغيك بريم حطوهم من هالجي، واللي ما فيهمش إيكغيك بريم حطوهم من هالجي، ونشوف واش نقدروا ولا ما نقدروش نحصلوا على هاد لا فورم ولا لا. الوغ شكون اللي فيهم إيكغيك بريم؟ ها هي إيكغيك بريم، ها هي إيكغيك بريم صافي. اللي ما فيهمش إيكغيك بريم نجبدهم هنا، هي إكس أس 3 بلس 3 إكس إيكغيك أو كاري، هادو ما فيهمش إيكغيك بريم زائد اشنو غادي نديرو؟ غادي نعملو بإيكغيك بريم، ها إيكغيك بريم وإيكغيك بريم نعملو بهم، يعني شنو غتعطينا؟ عامل دونك زائد عامل على 3 إكس أو كاري إيكغيك زائد إيكغيك أس 3 صافي. دونك هنايا عامل اش على إيكغيك بريم إيكال زيرو. احنا لقينا لا فورم ديالنا اللي قالنا البروف هي هادي. دونك نتا بغيت تكتبها على لا فورم الاخرى سي سامبلومون إيكغيك بريم تحولها لدي دو إيكغيك على دي دو إكس، شي حاجه بسيطه. بغيت تكتبها على هاد لا فورم هادي غضرب كلشي فاش في دي دو إكس، يعني غتمشي لنا دي دو إكس هنا وغدير لنا دي دو إكس هاي صافي. هنا دي دو إكس هنا دي دو إيكغيك، هنا حيت ضربنا في دي دو إكس، دي دو إكس صفر راه كتبقى صفر. سي بيان، ها هي الفورم من هنا حولنا لا فورم اللي قالنا البروف صافي. الوغ واش هادي صافي اكزاكت حيت كتبت على هاد لا فورم؟ لا ماشي اكزاكت، مازال ما عرفنا. خاصنا نديرو لا ديريفي بارسيال ديال هذا بارابور اش فاش مضروبه. شنو هي فاش مضروبه في دي دو إكس؟ غادي دير الديريفي بارسيال ديال هذا
بارابور ا دي دو اي بارابور ا y ماشي بارابور ا x. كيفاش هانتوما غنديرو ديريفي بارسيال ديال x اس 3 زائد 3 x y او كاري على دي دو فاش مضروبه في دي دو x في x، يعني ما ديرش x دير العكس y اش كتساوي لنا. شكون هو الديريفي بارسيال؟ يعني كتشتق كتكون عندنا واحد الفونكسيون دو فاريابل فيها x و y، دونك حتى هي كتشتق غير في واحد فيهم. هنايا تشتق غير في y صافي. يعني كنعتبروا هنايا شوف هنا كنعتبروا x كونستونت ثابت، يعني x كتعتبر كونستونت في هذه الحاله هذه صافي. الو x ثابت، شي حاجه ثابته الا اشتقينا تعطيك صفر. ها هي الاشتقاق ديال هذا هو صفر زائد الاشتقاق هذا 3x راه كونستونت غتخرج، ها هي 3x في الاشتقاق سي تري بيان. دابا الاشتقاق ديال y وغنديروا الاشتقاق ديال هذا y او كاري هو جوج y ياك الاشتقاق ديالو سي بيان. الو جوج في 3 يعني 6، هنا تعطينا 6 x y، دونك هادشي كامل يساوي لنا 6 x y صافي. لا ميم شوز بالنسبه لهادي غنديرو لها ديريفي بارسيال، ها هي ديال 3 x او كاري y زائد y أس 3 بارابور اش، بما انها مضروبه في y كنديروها فاش في x ديريفي بارسيال في x، يعني هنا اش كنعتبروا y مالها كونستونت ثابته سي بيان. الوغ y ثابته هادي غتمشي للصفر صافي تعطينا صفر، غتبقى لنا الشاق ديال هذا كونستونت 3 y راه كونستونت. الاشتقاق ديال x او كاري شكون هو جوج x، جوج في 3 يعني 6 x و y راه كونستونت تبقى كونستونت زائد الاشتقاق ديال y أس 3 هي صفر سي بيان. الوغ شنو كنلاحظوا ان هذا كيساوي هذا، دونك هذه مالها هذه اكزاكت. دابا عندنا الحق اننا نقولوا اكزاكت. نتمنى انكم فهمتوا سي سامبلوم. ها هو التعريف. الوغ الا عرفنا نكتبوه على شكل هكا، وشنو كنديروا الاشتقاق ديال ام هاد لا فونكسيون ام بارابور اش ماشي في اكس في y بارابور اي كيساوي لنا اشتقاق ام بارابور اكس. هنايا في المثال الا جينا نشوفوا راه هذه هي ام، هاد البارتي هذه هي ام وهذه هي شكون هي ام صافي. هاد ام هذه درنا لها الاشتقاق بارابور اي وهاد ام درنا لها الاشتقاق بارابور اكس. الوغ دابا فهمنا كيفاش انها ايكواسيون ديفيرونسييل اكزاكت. دابا راه نشوفوا الحل، ركز معايا مزيان الحل كيفاش. لو سوليسيون ديال هاد ليكواسيون اللي عندنا كنسميوها في دو اكس اي، كاين اللي كيسميها يو في، دونك هادو رموز، المهم خاص تلقى النتيجه بحال في دو اكس اي كيساوي لنا كونستونت سي بيان. السؤال كيفاش غادي نلقاو حنا هاد الحل؟ سي سامبلومون بسيط، عطيك جوج معلومات. عطيك ان هاد الحل هذا الا اشتقيتيه بارابور ا اكس غادي يعطيك ام. ركز معايا، فاش نضرب هذا في اكس وغادير بارابور اكس غتلقى ام صافي باش تعقل عليها صافي. الا درتي ديريفي بارسيال ديال الحل بارابور ا اكس كتلقاه كيساوي ام لان مضروب في دي دو اكس. وإلا درتي ديريفي بارسيال دو في بارابور ا ايغريك يعني داك اللي مضروب في ايغريك هو ان، يعني غتلقى ان صافي سي بيان. هو العكس ديال هادشي ديال هذا، حنا كنا كنقولوا نشتقوا بارابور ا ايغريك الا كان مضروب في اكس، العكس في الحل عاوتاني لا، الا كان في دي دو اكس غتلقى ام، الا كان في دي دو ايغريك غتلقى ان، غير باش تعقل عليها صافي. من هاد الجوج كنقدروا نجبدوا لا سوليسيون. الوغ غنشوفوا لا ميم شوز هاد ليكزومبل هذا ابليكيو فيه هادشي اللي قلنا كامل. تبع معايا مزيان اشنو قلنا، غنكتبوا هنايا. دونك بما ان هذه كتساوي هذه، دونك لو ايكواسيون كتبوها هكا، ايكواسيون ايديت exact، يعني هاد ليكواسيون exact سي تري بيان. دونك بما انها exact دونك لا سوليسيون كتبوها هكا، لا سوليسيون الحل سوليسيون اي في دو اكس y égale constante. ياك الحل في دو اكس égale constante افيك اش، افيك هاد الحل هذا لا ديريفي بارسيال ديال في دو اكس y بارابور ا نديرو اكزومبل بارابور ا اكس فانه كيساوي لنا اكس اس 3 زائد كيساوي لنا زائد اكس على y او كار صافي. اي لا ديريفي بارسيال ديال الحل ديالنا
بارابور ا ايكغيك، يعني اللي مضروبه في دي دو ايكغيك هي ان، هي هذه كتساوي لنا 3 اكس على ايكغيك زائد ايكغيك أس 3. سي بيان. الوغ صافي هادشي اللي محطوط في الكور كتبناه. دابا غنشوفو الحل كيفاش، شي حاجه بسيطه بزاف. شوف دابا عندنا هادو راه بحال تقريبا بحال الا كانوا مختلفين غير لا ميثود السهله هو كتختار اللي تعرف انك تحسب له الانتيغرال ديالو. صافي الا حسبتي الانتيغرال ديال هذا، الا بان لك هذا ساهل على هذا كتحسب الانتيغرال ديال هذا. الا كانوا مختلفين هادو راه بحال تقريبا، اما شي معادلات شي مرات كيكونوا ارك طونجونط كذا كيكون مختلف شويه. صافي يعني انت كتختار اللي الانتيغرال ديالها ساهل. حنا اكزومبل نختاروا هذا الانتيغرال ديالو ساهل. صافي كنحسبوا الانتيغرال دي دو اش دي دو اكس. الا اخترتي هذا كتحسب الانتيغرال دي دو ايكغيك، راه باينه باش تلقى في. صافي يعني نختاروا حنا هذه، يعني ان في دو اكس ايكغيك اشنو كتساوي؟ هي لا هي الانتيغرال ديال اكس على 3 زائد 3 اكس ايكغيك او كاري دي دو اش دي دو اكس. يعني عندنا لا ديريفيتيف هنا درنا الانتيغرال بارابور ا دي دو اكس. سي بيان. دابا شنو غادي نديرو؟ شوف معايا مزيان، غنحسبو الانتيغرال بريميتيف ديالنا. ركز معايا هنا كاين واحد لوكا مهمه بزاف. الوغ الانتيغرال ديالها شحال كيساوي لنا؟ ديال اكس أس 3 هو اكس 4 على 4. صافي دونك الانتيغرال شي حاجه بسيطه بلا ما نبقى نعاودو نشرحوها. 3 اكس دونك غتعطينا 3 على 2 اكس او كاري ايكغيك او كاري راه كونستونت. ها هو ايكغيك او كاري كتعتبر كونستونت. ياك اشنو هذا راه بريميتيف يعني زائد كونستونت. ما تكتبش سي هنا، ماشي زائد كونستونت غادي يشطب لك البروف على كلشي. هنايا شنو عندنا؟ راه عندنا ايكغيك مالا كونستونت ثابت، يعني هاد السي هادي تكون فونكسيون بدلاله ايكغيك، حيت ان ايكغيك راه كونستونت هنايا. يعني هنايا نكتب واحد لا فونكسيون، يعني واحد لا كونستونت اف دو ايكغيك، يعني واحد لا فونكسيون بدلاله ايكغيك. هادي عباره على كونستونت بالنسبه لهاد الحاله اللي عندنا دي دو ايكغيك. صافي نتمنى لكم فهمتوا هذا، راه شي حاجه بسيطه بزاف. عندنا ايكغيك راه كونستونت راه ثابت، دونك راه خاصها تعطينا واحد الفونكسيون بدلاله ايكغيك. صافي تقدر تكون بدلاله، المهم انها تعطينا اف دو ايكغيك. سي تري بيان. الوغ هو الحل ديالنا، حنا لقينا الحل ديالنا، ولكن المشكله شكون هو هاد لا كونستونت هذا ما عندنا، خاصنا النتيجه ديالو. صافي ماشي كتبت له اف دو ايكغيك، لا خاصك النتيجه ديال هذا. اشنو غادي نديرو؟ شنو هذا في دو اكس ايكغيك؟ هذا هو الحل ديالنا. سي تري بيان. شنو غادي نديرو؟ غادي نشتقوه بارابور ا ايكغيك مزيان باش نلقاو الهدف هو نلقاو هاد الكونستونت اف دو ايكغيك. علاش؟ الا اشتقينا بارابور اكس بحال ما درنا والو. الا اشتقينا بارابور اكس خرج نفس المعادله. لا اشتق، دابا انت درتي بريميتيف دي دو اكس باش تلقى لا كونستونت خاصك تشتق في الاكس بارابور ايكغيك. عقل عليها. صافي الا اشتقيتي راه بحال ما درتي والو، حتى حسبتي الانتيغرال عاوتاني اشتقيتي غتخرج نفس النتيجه. لا خاصنا حنايا عاوتاني الاكس، يعني غادي نشتقوه بارابور ايكغيك ونقارنوه مع هاد النتيجه ونقدروا نلقاو اف دو ايكغيك. كيفاش؟ شوف معايا مزيان باش تفهم. الوغ غنشدو الحل ديالنا في دو اكس ايكغيك، غادي نشتقوه ديريفي بارسيال بارابور ا ايكغيك، يعني اكس هنا كنعتبروه مالو كونستونت. سي تري بيان. صافي سي بيان. دونك غادي نشدو دابا هاد النتيجه غادي نشتقوها على ايكغيك. اكس هذا تساوي لنا صفر. صافي لان اكس كونستونت. صافي الوغ 3 على 2 اكس او كاري فوا ايكغيك أس او كاري. دونك هذا الاشتراك ديالها شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هذا 3 على 2 اكس او كاري، هذا كونستونت كيبقاو بحال كيما كانوا، وهاد ايكغيك او كاري نشتقوها تعطينا 2 ايكغيك. صافي زائد ما نساوش الكونستونت ديال هذا الا اشتقينا واش يعطينا صفر؟ ما يعطينا صفر لانه بدلاله ايكغيك. حنا راه اشتقينا بارابور ايكغيك، هذه كاين اللي شيخه يعني غتساوي لنا اف بريم دو ايكغيك. صافي الوغ هادي نقدروا نحسبوها 2 مع 2 غتمشي، غتبقى لنا 3. نكتبوها هنايا بقى لنا 3 اكس او كاري ايكغيك. سي بيان. دابا اشتقينا اشنو قلنا؟ دابا نقارنوا هاد النتيجه مع هاد النتيجه. دونك هادي شنو كتساوي لنا؟ هادي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا يعني ديريفي بارسيال بارابور ايكغيك بارابور ايكغيك، يعني كيتساوى، يعني كتساوي لنا 3 اكس او كاري ايكغيك زائد ايكغيك أس 3. سي بيان. دونك هادي تمشي مع هادي. دونك اشنو لقينا؟
شنو لقينا؟ نكتبوها هنايا. لقينا اف بريم دو ايكغيك شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ايكغيك أس 3. سي بيان. ولكن حنايا بغينا نلقاو اف دو ايكغيك ماشي اف بريم دو ايكغيك. يعني شنو نديرو؟ نديرو الانتيغرال. شي سامبلو غنديرو الانتيغرال. حنا نديرو البريميتيف، يعني تعطينا الانتيغرال ديالها تعطينا اف دو ايكغيك ياك. وغادي نديرو الانتيغرال ديال هذا. الانتيغرال ديال هذا يعطينا ايكغيك أس 4 على 4 صافي. ولكن ما ننساوش راه البريميتيف يعني بلوس كونستونس صافي. الوغ شنو درنا الانتيغرال ديال هذا البريميتيف ديال هذا البريميتيف ديال هذا تي دو ايكغيك تي دو ايكغيك صافي، وخرجت لنا النتيجه ديالها. سي بيان. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نجيو نروبلاسيوها هنا صافي. راه اف دو ايكغيك لقينا اف دو ايكغيك، غنجيو نروبلاسيوها في النتيجه اللي عندنا صافي. يعني زائد ايكغيك أس 4 على 4 زائد واحد الثابته كونستونت سميوها كونستونت ا باش ما تخلطناش مع هاد لا كونستونت اللي حطينا في الاول. هاد لا كونستونت سي صافي. سي بيان. الوغ اشنو جبدنا دابا؟ جبدنا في دو اكس. الوغ نمحيو هاد الشي باش نكملو باش يبان لكم. دونك شوفوا معايا مزيان. دونك اشنو جبدنا في دو اكس. دونك هنايا الحل ديالنا نكتبوه هنايا في دو اكس ايكغيك شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هاد النتيجه إكس أس 4 على 4 زائد 3 على 2 إكس أو كاري إكغيك أو كاري زائد إكغيك أس 4 على 4 زائد كونستونت أ. شنو كيساوي لنا؟ شنو قلنا هذا كيساوي؟ هاهو قلنا كيساوي كونستونت صافي. كيساوي كونستونت صافي. هذا إلا جبناه لهنايا يعني تعطينا موان كونستونت أ. كونستونت موان كونستونت يعني ثابته، يعني تعطينا واحد الثابته يعني يقال واحد لا كونستونت. سي تري بيان. الوغ هذا هو لا سوليسيون صافي. كتحط لابرو كتقول له هذا هو السوليسيون ديالنا صافي. سي بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. الحصه الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش اننا غادي نقدروا نكتبوا واحد الايكواسيون على هاد لا فورم، ولكن نلقاوها انها ماشي اكزاكت. كيفاش اننا نحولوها لاكزاكت؟ هادشي اللي غادي نشوفوا في الحصه الفايته. الحصه الجايه ان شاء الله كيفاش نحولوها لاكزاكت. سي تري بيان. الوغ هذا هو لا سوليسيون ديالنا. سي بيان. الوغ حاولوا انكم تخدموا تمارين اخرين باش انكم تضبطوا المسائل ديالكم هنا. الوغ نتمنىكم حد موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الاخر ان شاء الله باش نشوفوا طريقه كيفاش اننا الا ما لقيناهاش اكزاكت كيفاش نحولوها لاكزاكت. سي تري بيان. الوغ نتمنىكم حد موفق في الدراسه ديالكم.